السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم على رموز أعطال تكييف شارب سمارت. وطبعا معنا كل رمز. أول حاجة F0، ده تكييف شارب سمارت، سببه نقص فريون. هناك ما يعيق حركة الهواء للوحدة الداخلية كوجود أتربة في الفلاتر، ويجب تنظيف الوحدة من الأتربة اللي جاي يعمل الجهاز بصورة طبيعية. وممكن يكون الفولت الواصل للضغط ضعيف لا يستطيع الدوران، ويجب فحص الفولت والأجزاء الكهربائية. ويجب التأكد من سلامة سنسور أو حساس المبخر واستبداله إن لزم. طبعا احنا بنعمل الفلاتر، وطبعا لو حاجة أكبر من كده لازم حد متخصص علشان يكشف على الحساسات أو السنسور، وكمان يكشف على الفريون. كود F1 في تكييف شارب: تلف الحساس الداخلي للمبخر أو تلف في كارت التحكم، مشكلة في الحساس الداخلي بتاع المبخر أو توصيلاته من الكارت. كود F2: قفلة أو تلف في حساس مواسير المبخر، ويتم فحصه واستبداله في حالة لا يعمل، أو تلف في كارت التحكم توصيلات برضو وحساس المبخر.